السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير، ان شاء الله تكونوا كاع الحمد لله. جبتكم وصفه تحلية ما شاء الله، وصفه اقتصادية وفي نفس الوقت راقية والبنه ما نحكي لكمش. وصفه ما شاء الله في اي بيت تكون عندنا المقادير، مقادير بسيطة والبنه ما نحكي لكمش، والكراميل صنع منزلي، كل شيء فيها اقتصادي 100%. ان شاء الله تجربوا الوصفة. شوفوا الشكل تاعها ما شاء الله، سهرة تاع رمضان ان شاء الله ديروها هكا وتقدموها لضيوفكم. قلت لكم وصفه ما تحشمكمش، وصفه ما شاء الله بنينه بنينه grave. شيرا تبعونا الفيديو من الاول حتى الاخير، ما تنسوناش هذاك اللايك وفعلونا الجرس باش يوصلكم كل جديد. هنايا بسم الله على بركة الله نبداو بالمقادير. عندي يوغورت الحليب نص، سمحوا لي، نص يوغورت الحليب، عندي السكر، عندي كاكاو، عندي مايزينا. الحاجة الاولى اللي غادي نديرو كلشي بارد في بارد. عندي 2.5 مغارف تاع المايزينا، راكم تشوفوا 2.5 مغارف تاع المايزينا. هنا عبروا 2.5 مغارف تاع المايزينا. عندي مغرف كبيرة تاع كاكاو، تكون نوعية شابه تانيك، مغرف كبيرة تاع الكاكاو. الكاكاو كيكون شباب، ما ديروش الكاكاو الاسود، هذاك يجي مر بزاف ما يجيش بنين، بصح هذا الكاكاو البني يجي شباب. هنا السكر عندي 3 مغارف على حسب الحلاوة، كي تبغي الحلاوة اكثر من هكا تزيد مغرف، دير 4 مغارف، واللي ما تبغيش الحلاوة دير 3 مغارف. خاش غادي نزيدوها، نضيفوا لها حاجات واحد اخرين باش تكملنا هذيك الحلاوة. هنا درنا كلشي بارد في بارد، غادي نديروها فوق الغاز، toujours نبقاو على التحريك، ما نحبسوش من التحريك خاش باش المايزينا ما تكتلناش. كون نحبسوا هذاك التحريك تتكتلنا هذيك المايزينا والوصفه تاعنا ما تجيناش شابه. هنايا راني مع الاستمرار تاع التحراك. هنا راكم تشوفوا راهي، شوفوا كي راهي جات شابه، ماهيش ثقيلة بزاف، ما غاديش تجيكم ثقيلة بزاف، غادي تجيكم شوية شوية مع تبرد تجي سوا سوا. هنا خليتها طبخت طبخه ولا زوج، راكم تشوفوا هذا اللي هنايا ما قطعت لكمش، خليتكم تشوفوا شحال خليتها طبخت طبخه ولا زوج وطفيت عليها. ودروك غادي نفرخها نديرها في bol وهي حامية، ما تخلوهاش تتبرد، هي حامية فرغوها وغادي نغطوها. كي تغطوها ديروها في فيجيدان، الا بغيتو تخدموها تمتم، ديروها في congélateur تبرد واحد ساعتين ولا تبرد غاية الغاية باش غادي نزيدو نطلعوها تانيك. ولا ما خدمتوها الصباح وخليتوها حتى العشية، خلوها في فيجيدان حتى اللي تبرد على خاطر خاطرها، ما تخدموهاش وهي سخونة، الا تخدموها وهي باردة. toujours قلت لكم غطوها مليح مليح باش ما تديناش هذيك القشرة وما تخرج لنا، كي والو، تخرج لنا شغل في هذوك الحبيبات. ودروك غادي نحضروا الكراميل. الكراميل ما فيهاش بزاف صوالح، عندنا كاس تاع سكر، نص كاس تاع حليب، مغرف صغيرة تاع الدهان ولا المارغرين تكون حرارة الغرفة. الحاجة الاولى غادي نديرو السكر. السكر ماذا بك نديرو فيه حاجة تكون ثقيلة، ما تكونش حاجة رقيقه، خاطر بالخوف ينحرق. دوك غادي نديروها فوق النار هكا، خليه يذوب على هواه، نقصوا له الغاز وخلوه يذوب، ما تلمسوه ما والو، تاك السكر يبدا يذوب. عاد كينا بدو حركوا فيه غير هكا، هكا تشوفوا حركوا فيه غير هكا بشوية، السكر هود الفوقاني، وعاودوا زيدوا وخلوه غير بشوية بشوية حتى يبدا يذوب لنا هكا. راكم تشوفوا ها بدا قعدوا غير هزوا فيها هكا الطاوه، حركوها خطره على خطره، ما تحركوها لا بمغرف لا والو، حركوها غير كيما هكا، ما تخلوش تاني ينحرق. انتو كل وحده تعرف الغاز تاعها وتستعمل الغاز تاعها، تعرفه كيفاش هي. هكا حركوا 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 مليح حتى يبدا هذا السكر كاع يروح، يبدا يذوب. عاد كاينه باش نديروا المغرف، والغاز toujours ناقص، راكم تشوفوا الغاز كي راه ناقص. هكا راه ندير لها خضرة هاك، ندير لها هاك، نقلبها، بقات لنا شوية، باقي لنا غير الوسط ويذوب لنا كاع. ها دروك بعد ما دبنا دروك نديرو المغرف. قالت لي هاي هاد الحبيبات هاهم تشوف فيهم، هاي حاجة قليله هكا. دروك خلطوهم، شوف la couleur تاعها ماهي محروقة ما والو، شوفوا la couleur تاعها، شوفوا كي راهي. قالت لي غير واحد الحبيبات ما باقيش بزاف، ها هما لا، مش عارفه لكم تشوفوا فيهم ولا لا. هكا دروك غادي ندير هاد المغرف تاع الدهن، مغرف صغير، خلطهم مليح بزاف، toujours الغاز راه نقصد له حتى اللي تذوب هذه شوية تاع الدهن. هكا. شوفي كي ولا، شوفي كي ولا، شوف تجي شابه هكا. ودروك هذا الحليب عندي نص كاس، بصح راني محمياته، ما راش بارد الماء، الحليب راه حامي. غادي نكب غير بشوية. شوفوا هنايا وزيدوا نطفو كاع باش راهي حامي، ونبداو نحطو نطفي الغاز هكا حتى من تخلطوا هذاك الحليب ديك الشويه الاولى، شغل هذاك الشوك يروح. من بعد هذاك هنا زيدوا الحليب بشوية بشوية، عندنا شوية نكملوها وصحي صافي. درت نص كاس تاع الحليب. شوفوا هنايا تبان لكم هي خفيفة، بس غادي كي دوك نشعل عليها الغاز تطبخ طبخه ولا زوج نطفي عليها. هنايا راهي خفيفة ماهيش ثقيلة، بس غادي كي تبرد غادي تعطينا هذيك الثقلان. راكم عارفين الكراميل كيما الحسل كي يبرد يتقل. هاكم تشوفوا هنا راها خفيف. دروك صاي غادي نطفي عليها طبخه طبخه وحبست هكا. دروك غادي نخلوها تبرد ومن بعد نخدموا بها. ودروك غادي نطلع la crème. هنا عندي كاس تاع الشونتي، عندي قد dix mille تاع حلوة الترك، عندي ماكسون، عندي عطر الكراميل، يبقى اختياري. هنا على ما كثرتش السكر مع الاولى، خاطر غادي نزيد الشوكولا وغادي نزيد الحلوة تاع الترك. عليها قلت لكم ما تكثروش السكر مع الاولى باش تجي الحلاوة تاعها معتدلة. انا هنا درت كاس تاع الشونتي، طلعت لي نيشان سوا سوا. كانت عندي شونتي شابه، ça dépend كاين اللي ما تخرج لها الشابة، تزيد كاس ونص على حساب باش تطلع لها الشونتي، على حساب تطلع لها la crème. تلقوها كي تطلعوها مليح مليح تكون شاده روحها. انا نخلطوها هكا مليح حتى اللي تتضاعف لنا. شوفوا انا درت قلت لكم درت كاس تاع الشونتي واحد طلعت لي غاية. ça dépend ال chantilly des fois راهي تجي شابه، des fois ما تجيش شابه. انا خرجت لي شابه. اللي ما طلعت لهاش تزيد نص كاس. هنا درت الحلوة تاع الترك، قلت لكم درت على حسب 110,000، ودرت مغرف كبيرة تاع الماكسون باش يعطيكم بنه شابه في هذاك في هذه التحلية. ونعاودو نخلطو حتى اللي تزيد تتضاعف لنا الكمية. هذه الكمية غادي دير لكم 12 verrine، 12 coupe غديرها لكم. واللي بغات هنا نص يوتر تاع الحليب، واللي بغات دير نص ماشي نص يوتر تاع الحليب تزيد تقسمه دير لكم 6 تاع les coupes. شوفوا كي الشابة جات رطبه وبنينه ما نحكي لكمش. هنا غطوها نوخروا على جيه. دروك غادي نخدموا التحلية. هنا راه عندي ال gâteau، la crème درتها في la poche à douille، وثاني الكراميل ثاني درتها. هنا راه عندي زوج تاع ال gâteau، ال gâteau اللي عندكم الخير والنوعيه اللي بغيتوها نتوما. وعندي واحد flan caramel، انا خيرت هذه النوعية، هذه النوعية شابه بزاف بزاف. انا غادي ندير زوج هادو تاع paquet، غادي ندير زوج بواحد تاع flan caramel. انا غادي درتهم في sachet، نتوما ديروهم اي sachet اللي عندكم، وقعدوا دقوهم هكا باش ما تفتوهمش بزاف بزاف حتى كي تجيكم الفارينه ولا، خلوهم شوية محبين كي تاكلوا تحسوا بهذيك القرمشه من تاكلوا. هنا عاودنا فرغتهم في ال bol. دوك نوريكم هنايا خليني فتتهم، ما فتتهمش قلت لكم رقاق بزاف، راني خليتهم كيما البركوكس شوية هكا محبات، كي تاكلوا تحسوا بهذوك الحبيبات. انا درت زوج بواطات تاع كاطو بواحد flan caramel، ما ديروش اكثر من واحد، غادي يكون ديروا زوج ولا غادي يجيكم معجن وما يجيكمش شباب، ومين تاكلوا هذيك القرمشه تروح. انا درت، واللي بغات دير ربعه تاع كاطو دير زوج flan caramel. انا هنا درت زوج ووحده flan. راكم تشوفوا راهي شاده روحها، جاية شغل هكا مشمخه، بصح ماشي مشمخه حاجة كبيرة، غير شوية هكا من الدنيا وصاي. انا درت هادو les coupes، نتوما ديروا اللي عندكم ديروها، toujours ما تقيدوش باللي كاين، غير اللي كاين ديروها. عمرو مغرف ولا مغرف ونص، dépend على حساب ال coupe. قلت لكم هاد ال quantité، هادو زوج كاطو دي عمرو لي 6، وبصح la crème عمرت لي على حساب 12. صافي درت زوج تاع 6 من هادو و6 تاني واحد اخرين، عمرتهم بصح ما وريتهم لكمش. يعني هذه ال quantité دير لكم 12 coupe، زعما زاكية ما شاء الله. هنا عمرت les coupes. عمرت قد مغرف ولا مغرف ونص على حساب ما تعمروا، قلت لكم toujours على حساب les coupes. وهنا غندير la crème، la crème عمرو شوية هكا، ديروا كاع شوية شوية فيهم. قلت لكم هاد التحلية جاية ما شاء الله لشهر رمضان، بنينه، والحاجة المهمة تقطع لنا قلت لكم كمية لا باس بها، كمية زاكية. قلت لكم دارت لي 12 coupe ما شاء الله. وانا تاني درت شوية تاع الكراميل، كراميل تاني قلت لكم صنع منزلي، جاية ما شاء الله، جاية بنينه. شوفوا جات ثقيلة وجات ما شاء الله، غير تبعوا الوصفة كيما درتها ان شاء الله تخرج لكم. هنايا غادي نزيد تاني، درت الاولى الكاطو، زدت la crème، ودروك غادي نزيد شوية تاع الكراميل، ودوك غادي نزيد قد تاني مغرف مغرف ولا مغرف شوية. قلت لكم toujours على حساب les coupes. ودروك غادي نزيد شوية la crème تاني هكا من الفوق، زيدوها شوية شوية. هذه la crème ما تكهم ما والو، خاش ما فيها لا دهان لا والو، تاكلوا منها، تاكلوا ما تاكلوا ما تحسوش بهذيك التخمة تاع داك الدهان ولا. جاية قلت لكم وصفه ما شاء الله. وغادي نزيدها تاني، ندير لها شوية تاع الكراميل، ديك الكراميل تاني تعطيها بنه شابه وبنينه تاني. toujours نركزون على البنه، حنا نحوسوا على حاجة تاع بنينه. كما عارفين واحد يكون صايم وكاع يبغي حاجة بنينه، ولا الضياف هكا يجوا عنده يجوا عندهم هكا ضياف في الليل ولا ديروا هكا تقدموها تكون باردة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. هكا تاني ندير شوية تاع كراميل، انا ندير غير في ال tour والوسط غادي نزينوها، سمحوا لي، غادي نزينوها بال feuilletine. هذاك الوسط خلوه نتوما، ديروا غير في الاطراف والوسط خلوه. بقى لي الكوب التالي، التزيين toujours يبقى اختياري، ماشي obligé تقيدو، ماشي اختياري. التزيين هنا بسيط، ما فيه حتى حاجة. هنايا المرحلة الاخيرة، من تبغوا تحطوهم ديروا شوية تاع feuilletine. راكم عارفين feuilletine تطرق، كنت ديروها بكري وتخلوها تولي طرية. خلوا التزيين تاع ال feuilletine مع التالية كاع، من تبغوا تحطوها في ال plat ديروا ال feuilletine وحطوها direct. هنا راهي على صحن التقديم. قلت لكم وصفه صدقوني ما شاء الله، وصفه اقتصادية وقطعت لي كمية لا باس بها، قطعت لي 12 coupe ما شاء الله. يعني قلت لكم في اي بيت فيها كاين هاد المقادير. وصفه اقتصادية وبنينه، ان شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم. فيديو جديد، بالسلامة عليكم.